هلا والله حبايب قلبي، شلونكم، شو صحتكم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا راح ننطلق من كربلاء الى النجف الاشرف الى صاحبنا حمودي وعلاوي، خليكم ويانا. طبعا هذا ابو ساره سيعينا راح اروح لصاحب. حبايب قلبي، سلام عليكم. السلام عليكم شباب. اليوم طلعنا من كربلاء متوجهين الى النجف ان شاء الله. حبايب قلبي، طبعا هنا اجرنا تاكسي من الكربلاء المقدسة الى النجف الاشرف، وجاي نمشي شوية، الجو حار يعني بكربلاء كلش. وهذا حمود شلا قلبي ايش طوله وانا قصيرون، وجبنا راشدات بالطريق، فانا ما قد ضميتها اليه. هنا صعدنا، طبعا ابو التاكسي مشغل تبريد يجرش يجرش بحيث عنده بطل جرش. حبايب قلبي، طبعا هنا صعدنا في السيارة وتوكلنا الى مدينة النجف. هذا الطريق هنا يربط بين النجف وكربلاء المقدسة. راح نروح الى اصدقائنا احمد وعلي، وان شاء الله من بعدهم نتوجه الى زيارة امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه افضل الصلاة والسلام. خليكم ويانا حبايب قلبي، ولا تنسون اللايك والاشتراك بقناتنا. طبعا هنا وصلنا الى النجف، الى تقاطع الهندية، متاين صاحبنا حمودي وعلاوي هسه يجونا. حبايب قلبي، طبعا وصلنا للنجف الهندية، متاين حمود صاحبنا هسه راح يجينا، وراح نصوركم كل الاجواء مال العشاء وهاي السوالف اللي هو حتى عشاء ما يجينا جاي وخبز. خليكم ويانا حبايب قلبي. طبعا هذا حمودي اللي كنا متانينه، جانا بالدراجة وخذانا وياه، وهسه احنا على الماطور متونسين، الله شاهد وناسه فول. ربي يوفقك حمودي ويخليك. شوف الوناسي. شايفين يوتيوبر يصعد الدراجة، يوتيوبر يصعد الجكساره، سيارة زينة، هذا يصعد لنا. مهتلف، يوتيوبر مهتلف. كبانه. ايوه علي، شوف شوف. ولك عاك، شوفوا. طبعا هنا وصلنا حبايب قلبي الى بيت حمودي، قعدنا ويا اهله والشقة والسوالف والكرم. عمي ناس النجف يعني ناس والله العظيم ما ينوصفون، يعني ناس اهل طيب. حبايب قلبي، طبعا هنا اذن اذان المغرب فقمنا صلينا. فعلاوي هذا اللي سولف لكم عنه، علاوي اللي ما اجانا ويا حمود، هذا علاوي الشاب هذا ما خلينا نصلي، فقمت خنقته خنقه معدله وقعدت شلاقين. بس انت تضحك. ها كمل صلاة. روح على الحسين. صلى. حمود الروج. حمود اللوبي. دير وجهك. حمود وجهك. والله حتى ايش تصل وين قاعد تصلون؟ سعيد. سعيد. لقيت العباس. هوس الباب. الباب. بعد سعيد ولي. العباس. والله صلى. لا جاء حرام. والحسين ما يوصل. خل عندك ايمان بالله صلى. والله عندي ما قوي ما يوصل من ورا. شوف حمود عنده ايمان قوي. ولا طب طيارات بالشيخ. طبعا هناك كملنا صلاتنا عقب ما شعبتنا علاوي، فحمود قام جاب لنا العشاء هو ويا السوري. طبعا السلام عليكم. اليوم بضيافة حمودي وعلاوي وياسر. احكي جحر محل. هذا علاوي العزيز نشمي. يلا احكي ايش بك؟ ايش نحكي مثلا؟ موش انت هذا. الله يرحمه. طبعا يوم ذاك حمودي، حمود احسن خاطر وعلي كان كل صاحبه صار ماكو كل 5 ايام يجي نجي اسوي له حكه واروح صاحبه بابا ولا ابا. على راسي. عرفتي نيجي عندنا بابا صبو الديك، بابا صبو الديك. انا ما ادري انا جوع شغلت والله. جيب. لا تعال. زي اسوي. حبايب قلبي، طبعا في اليوم الثاني رحنا تغدينا يم علاوي الربيعي. طبعا الولد ما يعرفون يسوون السفرة، شوف شوف بس تابعوا وياي. هسه هنا جاي يسوون بالسفرة. حلو. جاي يسوون بالسفرة حمودي وعلاوي. تابعوا وياي، سووا السفرة هسه كملوها. حلو، هذا يسور منه حمودي تاج راسي اخوي. شوف حطوها السفرة، انشقت السفرة بالنص، انشقت. شوف شلون شقها علاوي، وقي والله اذول انت كيف لك الله. شمروا السفرة هسه، هم هسه شمروها، اجوا هم راح يكضونها محمد عبد العباس وعلاوي، هسه هم راح يسوونها السفرة مرة ثانية. شنو يسوي؟ كان ما اريد. هم انشقت السفرة، هسه هم انشقت. السفرة ما مدبرين. هسه راح يكضها حمودي. شوف شقاها علاوي. قمت انا بعد جعفر موحان يوتيوبر، قمت سويتها صواريخ. انا وقفت السفرة ما اسويها، هنا سويتها. هنا صارت عركة، علاوي يصيح علي السور يقوم يفتح الباب، ماشيين واحد دق الباب، هو علاوي نكض هذا غير والامام عليه طير راسه. هنا رقع حمودي على راسه بالسفرة. هنا هو وين رقع؟ راح رقع محمد عبد العباس. إيه يقدر محمد عبد العباس ما يحكي، خنيث طق علاوي. هنا كملنا السفرة، بس والله اعزاز هم الولد. يلا هذا المصور خلى الجهاز بعيني. هنا الولد حضروا نارجيلة من راح ناكل مفطح شيء كذا نقول. هنا حمود، هذا حمود عزيز فول، الله شاهد علي يا السوري كفيت ووفيت. هنا مديت السفرة علاوي على الرباعي معدل. هنا مدينا السفرة. هسه يجيبون اكل، والله موتنا جوع. حط اول صحن، اي والله طب اول داعشي دجاج يعني مو طبيعي بوي، حتى سبال قام يخر. هنا انا وعود، انا شنو عود كبيرهم. هسه يلا هنا كيت انا اول واحد، لان سرسري شقاوة ابسطهم والله. بيبسي طرقعة سوداء، والله هسه حتى جوعان ميت جوع. هسه انا شنو المشكلة؟ هسه بتين يبغوا يجون، تعالوا عمي تعالوا. هذا علاوي الربيع ما يقدر راح، والله محمد من تيم الشعباثة. يلا طبعا هنا تغدينا وكملنا بضيافة أهل النجف، علاوي الربيعي وحمودي الربيعي ويا السوري، ربي يوفقكم ويخليكم. هو عن كل الناس. وين الفاتحة؟ الفاتحة على وجه الله وشرف النبي اليوم عليه وقت الزكاة والحسن والحسين والأرواح عليها الطعام ومحمد الرسول الفاتحة. مصبوط الصلاة على محمد وآل محمد. من هنا صارت الساعة 4 العصر، فكملنا غدانا وطلعنا نزور الإمام علي ونتوجه إلى محافظتنا الناصرية العزيزة. فهنا ودعنا الوليد علاوي ويا السوري وحمودي، فكفيتوا ووفيتوا وما قصرتوا ويانا. السلام عليكم حبايب قلبي، ان شاء الله كله بخير. طبعا احنا اليوم في مدينه النجف الاشرف يم الامام علي سلام الله عليه. زرنا ودعينا كل اخواننا وخاصه طلاب السادس، ان شاء الله الله يوفقكم. ودعينا اخواننا بالناصريه جميع اهل الناصريه، ان شاء الله يوفقكم. حبايب قلبي طبعا هنا في حضرة الإمام علي زرنا الإمام علي عليه أفضل الصلاة والسلام. فحبايب قلبي إذا أعجبكم الفيديو لا تنسون ال like والاشتراك، ربي يوفقكم ويخليكم. انتظرونا في فلوقات أخرى، دمتم في أمان الله وإلى اللقاء.